المواقف الصعبة والمحرجة بتعدي على الناس وبتأثر فيهم حسب الشخص وخبرته في الحياة، وفي ناس بتتضايق وتزعل وناس تانية بتصنع المستحيل وبتسيب علامة فارقة في التاريخ زي ما عمل فيريتشيو لامبورجيني. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته، أهلا بيكم. معكم محمد النمر. النهاردة هنتكلم عن فيريتشيو لامبورجيني، مخترع أهم سيارة رياضية في العالم، السيارة اللامبورجيني. بس قبل ما أتكلم عن السيارة نفسها وإيه اللي حصل خلى فيريتشيو لامبورجيني يفكر يخترع العربية دي، خليني في الأول أتكلم عن فيريتشيو لامبورجيني عشان نعرف شخصية الراجل اللي عمل وصنع علامة تجارية فارقة في عالم السيارات الرياضية وبتنافس بقوة إلى يومنا هذا. في الأول كده تعالوا نتكلم عن أهم المحطات في حياة فيريتشيو لامبورجيني. اتولد سنة 1916 بالظبط 28 ابريل 1916 في مدينة صغيرة في مقاطعة فيرارا، واهله كانوا اغنياء ولكن كانوا بيشتغلوا في مجال الزراعة، وهو ده كان السبب الرئيسي اللي خلى فيريتشيو لامبورجيني يحب الآلات الزراعية والجرارات. ودرس الميكانيكا في معهد فيراتيلي تاديا التقني، وخدم في الحرب العالمية الثانية في القوات الجوية، ومن كتر حبه واهتمامه بالميكانيكا عموما اطلقوا عليه لقب الاستاذ. وفي الجيش خلوه هو المسؤول عن صيانة المركبات والسيارات والدبابات الموجودة في الوحدة العسكرية اللي كانت موجودة في جزيرة رودوس، وتم أسره في الحرب وأجبروه يشتغل ويصلح المركبات الخاصة بالحلفاء سنة 1945 لحد ما الحرب انتهت. بعد ما الحرب خلصت خرج لامبورجيني وفتح محل صغير بيبيع السيارات الصغيرة وبيصلح العجل للناس، وبدأ يكبر نفسه وشركته، وده عن طريق انه يشتري لوت او بقايا المركبات اللي كانت بتخدم في الجيش ويحولها لجرارات ويبيعها لأهل بلده عشان تساعدهم في الزراعة. وده خلاه مشهور جدا وغني، لأن معدل صناعة الجرارات كان في تزايد مستمر. ومكتفاش بكده، لأ ده كمان بقى يصنع التكييفات والدفايات للمباني، وده خلى ثروته تزيد ويصبح واحد من أثرياء إيطاليا. وهنا هتبدأ قصتنا لما الراجل بقى يشتري سيارات كتير فاخرة ورياضية لحد ما اشترى سيارة من نوع فيراري، وكان في الستينات الفيراري واحدة من أهم السيارات الرياضية. وبما إنه راجل في الأصل ميكانيكي لقى مكونات كتير في العربية الفيراري تشبه إلى حد كبير المكونات الموجودة في الجرارات، وكان في عيب في الدبرياج مضايقه جدا من عربيته، ورجعها التوكيل أكتر من مرة ولكن دون جدوى أو بيتصلحش، لحد ما طلب انه يقابل صاحب شركة فيراري شخصيا. وما تقابله واتكلم عن العيب في عربيته رد عليه بسخرية وقال له ان العيب مش في العربية ولكن العيب فيك انت، ومن الافضل تهتم بجراراتك وتسيب العربيات الرياضية. وكمان اهانه بانه مش هيسمع نصايح من صانع جرارات. ساعتها قرر فيريتشيو انه يصنع عربية رياضية تنافس بقوة عربيات فيراري ويحط عليها العلامة التجارية الخاصة بيه. وفي شهر مايو سنة 1963 أسس الشركة الخاصة بيه تحت اسم اوتوموبيلي فيريتشيو لامبورجيني. وعشان هو كان راجل عنده خبرة وفاهم الشغلانة كويس، قام موظف معظم المهندسين والعمال اللي كانوا شغالين في فيراري وسابوا الشغل هناك، وعرض عليهم مبالغ أكبر وطلب منهم انهم يصنعوا سيارة اقوى وافضل من فيراري وما تكونش فيها العيوب الموجودة في سيارات فيراري. وفعلا بدأ التصنيع، واول سيارة صنعوها كانت تحت اسم لامبورجيني 350 جي تي، والسيارة دي اثبتت نفسها جدا وكانت ما فيهاش عيوب زي عربيات فيراري، وكسب من بيعها فلوس كتير جدا. Until I broke the
سنة 1967 كانوا صنعوا عربية تانية بمواصفات أفضل وتكنولوجيا أحدث من الأولى تحت اسم نيورا، والعربية دي كانت فعلا مختلفة وسمعت جدا مع الإعلام والناس، واتباع منها كتير جدا، وبدأ الراجل يصنع سيارات أفضل وأحدث للتكنولوجيا. وبالنسبة للعلامة التجارية المعروفة دي كانت اختياره لأنه كان بيحب يتفرج على مصارعة التيران، وخلى رسمة الثور على العلامة التجارية تعبيرا عن القوة الموجودة داخل السيارة. وبعد فترة كبيرة من الإنجازات باع حصته في الشركة وتقاعد، وتوفى عام 1963 عن عمر يناهز 76 سنة، ترك لنا بعدها اسمه وعلامته التجارية بتنافس إلى الآن. قبل ما انهي الفيديو، لو ما كنتش مشترك في القناة يا ريت تشترك في القناة وتفعل زر الجرس، ولو عجبك الفيديو ما تنسناش بلايك وتشير الفيديو، شير في الخير. السلام عليكم.